عمى يعلو بي هذا الحبر إلى نفسي، يعلو بي منتصرا ثم إلى حيث يراود عيني، يعلو حتى تنشأ في غفلة حمايا مراتيج ومواسم حناء ومنازل من ليل الرقصات إلى ليل الرقصات، ويكون النخل قريبا من خطوات نسيت صاحبها ومشيئتها تحت الصمت، فجأت صريرا دائرة الشمع تذوب، وفراشا ينهض من لطخته، وطيورا قادتني بتوزعها لعماي.